يا طرابلس يا سماحة الدوارة، على خاطرك باتوا العيون سهرة. يا بايع في ناسك، يا مبيضة يلي بياض لباسك، ورصاص راسي اللي في تالي راسك، لكيدك ان شاء الله ما يتم نهارك. مس عليكم بالخير ومسي بالخير على كل مشاهدين قناة ليبيا بانوراما، ونرحب بكم في حلقة جديدة من برنامجكم عروس البحر. عروس البحر طبعا اللي نعرفت حتى هي باللبس متاعها النسائي اللي معروف بالحولي اللي كانت تلبس فيه المرأة في الصدرة، من خناق اللبة ومن الشمبير اللي كانت معروفة فيه لين تطور اللبس هداي. لكن كانت أقوى حاجة وأكبر حاجة خشت بعدين لما تطور اللبس في الحولي، خش خناق الشجرة. خناق الشجرة طبعا ولا يشرفيه للمبسوط، وقعدت حتى العزوز تاخذ ابدا عندها خناق واحد تلبسه لكنينها لما يبدا عندهم مناسبة، ولا لبنياتها للغلام تاعها لانها كان ذهب صافي، بعدين بدا يتقلد بالفجرة وينطلب الذهب. وطبعا تكلم عليه حتى هو احمد الحريري وقال على صدرها ينعز خناق الشجرة ليرات ما خشيتش فيهم فجرة. على صدرها ينعس خناق الشجرة ليرات ما خشتش فيهم فجرة. خناق مشبك تهديلي أحلى جميلة تحبك، ويصعب على اللي في خبز تام تزبك، اللي ناكشة فنان عالي أجرة، صنعة يدين اللي عطاهم ربك، يردوا حجر الماس حجرة حجرة. ذهب حقاني عير 24 أصلا غاني، ويصعب علي صانع ذهب طلياني، منين يلبسه للصباط يطق الحجرة، صنع أسطاء في حومة الغرياني، في طرابلس من الحوش قطع حجرة. قطع دويرة من الحوش خصصها لنقش الليرة، يصلي وما يعرف ذهاب الشيرة، ينقش بعقل نظيف ياخذ أجرة، فنان يعزف عود حلو السيرة، مش كيف هاللي يصنعوا في القجرة. خناق مقوم شجرة تذهب على الصدر بات مكوم، للللة وراجلها في العز معوم، ليها الطباقة الزايدة والضجرة، العجب يعجبها ودي ما تبوم، تعيش ليلة طيب سعيد الفجرة. نقش يهبل يخلي العزري في افكار مخبل، ناعس على صدر المليحة مسبل، يرعش تقول عليه غير في مجرة، وخالتك الأبلة في العيون تدبل، ويا بخت من تملك خناق الشجرة. وقاعدين عند وعدنا في كل حلقة حتكون عندنا 12 بقالة حتسمعوها تو إن شاء الله في نهاية البرنامج، وما فيش إلا نودعوكم بنفس الكلام الحلو اللي نقول لكم فيه في كل حلقة، إن شاء الله ما هناك غير الود، وإن شاء الله ما يغيب عنا حد، وإن شاء الله يم المياه مسماح لا موجعة ولا فراق ولا صد. السلام عليكم. خيري جاني وسعدي وتاني، وهمي مشي للبرالي، وحوش جديد وصيف سعيد. طقيت على باب جنان طق على طقة، طلع لي سيد العين وفرملة زرقة، وقال لي يا للهي خيرك محترقة، ترطاب القلوب وتتلاين بعد الفرقة. ادو ادو كلامكم ما يساوي الريح، اني سعد مليح وقنديلي ضاوي، اللي يبنيه البناية يطيح، واللي نبنيه هني يتعلالي. في دار السلطان زاد سرورك، في وسط جنان تفتح زهورك، ولو غابت الشمس يضويني نورك، بنقولك راني جاي بقول وجاي نزورك. قولوا للي كمل صبره في حبل الرجاء يشد، معليش يتنكد يتكل على الله، راهو ربي العالي ما يضيع حد. فينا اللي وصلت باش بنكافيها، باللوز والفستك نطعم اللي فيها، وبالعنبر والمسك ندهن سواريها، نطلب من ربي يرجع الغالي فيها. وش معنى خدها زرقة زي النيلة، وجبينها يا ناس ضاوي زي القنديل، وحق من حرم على المسلم الخنزير، اني نحبها واللي بيصير يصير. يا شجرة المسك بيك تغطينا، وتصمتوا يا ناس علي صار فينا، الزعتر في عين اللي ما يبينا.
خيرك يحلوما يا جاردي الوفية، جيتك ملهوف وعطشان وفي داركم بير مية وعشمان في محبتكم وصادق النية. بيني وبينك طريق تحت الرمان ومحبتك في خاطري يشهد عليها مولانا، يعني فتحت لك قلبي وغرست فيه غلانا وانت اللي هديت سيسانا. يا للدي فاطمة خيرك ما يحلالي، يلي سقيفتك بالمصابيح تضوالي، يعني ليك يا للدي برقبتي ورأس مالي. تنقش في الفرم لقرقافها هندي ويبرتها ذهب وحريرها وردي، مطلب من الله العالي يفوزها عندي. طرابلس يا سمحت الدوارة، على خاطرك باتوا العيون سهرة. يا باهية في ناسك، يا مبيضة يلي بياض الباسك، ورصاص راسي اللي في تالي راسك، لكيدك إن شاء الله.